أهالي الدجيل 148 بعد حكم عليهم بالإعدام والمصادقة على تنفيذ حكم الإعدام وتنفيذ حكم الإعدام فعلا، لماذا لم تسلم الجثث إلى ذويهم وإنما دفنت من قبل مديرية شؤون المقابر المدنية؟ وهذا كتاب يؤكد بأنه يرجى دفن إلى أمانة بغداد مديرية شؤون المقابر 10/1 إلى أمانة بغداد. هذا من جهاز المخابرات، أمانة بغداد مديرية شؤون المقابر. الموضوع دفن جثث، يرجى دفن جثث الأشخاص المدرجة اسمائهم أدناه ووضع الدلالة عليهم وعدم إعطاء أي معلومات عنهم إلا بعد الرجوع إلينا لاتخاذ ما يلزم مع التقدير عن مدير جهاز المخابرات هذا التوقيع. لماذا لا تسلم الجثث؟ كثر العدد، كثر العدد. نعم، هؤلاء 10. نعم 10. نعم موجودة على الشاشة. أجريت تحري مثل ما عادة الادعاء والمحكمة وهيئات التحقيق يجري تحري اجتماعي عن أهل هالجثث، هل أهل الجثث موجودين ذاك الوقت؟ أجريت تحري عنهم؟ محجوزين، أهل الجثث محجوزين ولكن أقربائهم. أنت متأكد منهم؟ متأكد من قولي هذا؟ ماذا تقصد؟ من قولك أنهم محجوزين. أنا أجبتك بأنه ذويهم محجوزين ولكن هناك أقرباء لهم في مدينة يعني أنت متأكد أنه ذويهم محجوزين؟ نعم متأكد؟ نعم. هسه أنا مستعد أعطيك أيضا. لا أنا ما شك. شوف نعم. أنا ما شك بكلام العراقي. نعم. فقط سألتك. أنا أسأل بأنه لماذا لم تسلم الجثث؟ العادة نعم. أنه مفهومي. نعم. مفهومي أنه اللي يحكم ينفذ به حكم الإعدام تسلم جثته إلى أهله. نعم. أما إذا كان هنالك محذور استوجب أن يدفنون في مكان معلم وأسماءهم معروفة والجهة اللي تدفنهم مسؤولة، فهذا شيء آخر أنا لا أعرفه قبلا، الآن أعرف. هذا شيء آخر. إذا كان القانون يتيح لهم فالقانون قانون، وإذا كان لا يتيح لهم فينبغي أن يحاسب الجهة المعنية على قدر مسؤوليتها في الإجراء. ذكر بأن هناك حالات محذورة. مثلا أنا ذكرت هنالك أي قلت إذا كان أكو محظور. نعم. إذا كان أي مثلا إذا كان هذا مو علي هو يجاوب. مثلا برأيك أنا ما قلت محذورات، أنت قلت بأنه إذا كان هناك محذور. مثلا برأيك شنو المحذور مثلا؟ ليش تسألني السؤال؟ اسأل المعنيين نفسه. أنت كنت رئيس دولة أكيد كل شيء تعرف. ما تعرض علي الجثث، أنا مو مدير مقبرة. نعم، ولكن برأيك وأنت هسه قلت بأن إذا كان هناك محذور. عندما تكون صحفي وتيجي تسألني جاوبك، أما الآن أنت ادعاء ما عندك جواب. سؤال آخر. نعم.